هلا اوريكم العشان يا جماعة. انا عندي من كثر السهر تنفخات هنا، فلما البسها خلاص ما يبين. للأمانة في الأشهر الثلاثة الأخيرة ظلمت نفسي بحياة النوم، سهران ما أدري إيش أعدل فلوقات وما أنام إلا في اليوم 3 ساعات 4 ساعات. بعدها أقول يا أخي عندي تنفخات هنا ما أدري، لازم نلقى حل. وبسم الله الرحمن الرحيم ولقينا الحل. الحل هو أن راح نواصل يا جماعة لما بكرة بإذن الله، وبعدها نام، يعني بعد بكرة نام واصحى وتبدأ الإجازة وأنت معدل نومك. الله على الخطة. طيب حاليا الساعة 4 الفجر، نبغى نسوي أشياء ما تخلينا ننام لما بكرة الساعة ما ادري كم، لكن لما بكره ايش نسوي؟ تأليف طبخات؟ لا تعرفون كيف توني متعشي، فنخليها وقت الفطور احسن. بس بريكم يا جماعه، الملابس صرت لما اطلعها من النشافه ما تنشف، فالحل الوحيد انك تعلقها هنا يذيب وتنشف مع الهواء. والله ودي انزل اروح تيم هورتنز لكن برد، يبغى تلبس جاكيتات وزحمه. الحل الوحيد نرجع نعدل فلوق الذيب، احسن حل. انا اعتذر يا شباب، حاليا احنا في وقت اجازه فبازعجكم سنابات ما توقف، فلوقات وسنابات. انا عندي فلوقين لازم اعدلهم واخلص، فببدا الحين ان شاء الله. السلام عليكم، صباح الخير جميعا. زي ما عودتكم، ايش زي ما عودتكم، اذا ما صورت سنابات فمعناته قاعد اصور فلوج، وان شاء الله راح ينزل يوم السبت الصباح باذن الله. ادري اني جالس اصور فلوج، لكن يا جماعه لازم اوريكم فطور اليوم. فطور اليوم جبت خبز بر مع الله يتون بر، المهم، ومع وافلز، فراوله وحليب. تونا طالعين من صلاه الجمعه، شباب متجمعين، والله اجواء روحانيه ما شاء الله تبارك الله، 30 يسلمون على بعض، شيء جميل والله. في شيء مستغرب منه، كل مشاهير سناب لما تدخل حسابهم تلقى حاطين توزيع ايفون مجانا. عندي 30 ايفون، منشن 5 من عيال عمك، 2 راح تشوفهم بالمستقبل وخذ الايفون مجانا. ما ادري هل طاح سعر سوق الايفون، صار من السهل الكل ياخذه في كل حساب. والله كل مشاهير سناب صاروا يوزعونه مجانا، مع انه هنا في كندا والله اذا في شخص معاه ايفون تلقى ايفون 4، ولا اذا مطور جدا ايفون 5. دخلت على موقع ابل نفسه ولقيت سعره ب 1030 دولار، يعني تقريبا 3090 ريال سعودي، وهذا 64 جيجا وبدون تاكس. والله جدا غالي. والله شوف يقول لي اثنين لا تمح، لا ان شاء الله بشتري ايفون، لاني لما اجي اصور يطلع صوت وفوق هذا تلقى البطاريه 30% ويطفي، لكن انا مستغرب ما شاء الله مشاهير سناب صاروا يوزعونه كانه مجانا. طيب وعدت اخوي الصغير محمد اذا كانت راضيه عليه الوالده الله يطول بعمرها فراح اجيب له بطاقه ايتونز عشان يلعب العابه، مو ايتونز، هو بطاقه حق اللي يشتري فيها العاب. فروح الحين. وصلت 7 11، هذا يفتح 24 ساعة وأنا اللي عارفه إنه يبيعونه هنا، فبنروح نسأله. هلا بالعيال. أنا عارفه إنه في عيدان زي كذا وبالشوكلت، لكن بالنعناع ونكهات ما أدري إيش، صراحة شيء أول مرة أشوفه. قمي غريب شكله، أشياء صينية. هذا طايحين فيه اللي يروحون الجيم، فهذا مو خنزير وأنتم بكرامة، هذا عبارة عن لحم لكن مليان بروتينات، فكل واحد يروح الجيم تلقاه ماسك زي كذا وياكله. السنابة هذه إهداء لأهل الحسن، حب، لكن حبهم ماش صراحة، ما في إلا شمسي، إلا والله بس كله شمسي، إلا هذا فيه مملح. وهذا تلقى أغلب الشباب الكنديين يشربونه، تاخذ لك كوب من هنا وعبارة عن سلاش، والله كبير جدا. وهذا بعد وسط ما أخذناه، تعبي لك من أي نكهة تبغاها، سبرايت، كولا، تبغى عصير. تيجي هنا بعد سلاش، أنواع السلاش وأنواع الكواب تيجي هنا. هذه بيتزا تشتريها كذا جاهزة وتحطها بس في الفرن وبالعافية عليك. أنا ما أدري إيش فيني صاير سياحي في السوبر ماركت. Hello, do you have iTunes card here? iTunes card, yeah. Down there? Thank you. هذه بطاقات الايتونز. اللعبة اللي يبغاها هو كول اوف ديوتي ب$7 اتوقع، لكن اقل واحدة ب15. ابى اخذ لك اياها ندلع بالباقي تستاهل. نيجي هنا نحاسب. لا والله. شوفوا هنا يبيعون دخان كندا، لكن ما يحطونه قدام الناس عشان ما يدخنون الصغار، ولا يجي احد مثلا يشتهي يدخن يحطونه داخل هذه الصناديق اللي هنا، واذا تبغاه انت بعدين تقول لهم حط لك اعلان هنا انه هذا هنا يقول لك يا نصيب اشتري لك تذكرة، يقول لك يمكن هنا تربح 7 مليون، هنا ممكن تربح 60 مليون، ما شاء الله تبارك الله. المهم سولفنا كثير. بسم الله الرحمن الرحيم، وحاليا راح نبدا فقره خفايف ثنيان. الله ياخذك عزيزي قاعد اذكرك. كل اللي نحتاجه هو تركي، خبز وافوكادو، والبطاطس راح نستخدمها بعد شوي. بعد ما نحط التركي فوق التوست كذا بهذا الشكل، نحطه بالفرن ونخلي شويه. بعدها ناخذ الافوكادو نحطه هنا في الصحن. بعدها اجيب شوكه سوي زي كذا، سوي زي كذا. بعدها اخذ شويه ملح فوقها ملح، بعدها ايش فوقها شويه ليمون، وارجع اسوي زي كذا مره. وكذا تكون خلطة الافوكادو جاهزة. بعدها ايش نسوي؟ ناخذ هذا البطاطس الصغير، ناخذ تقريبا كم 4 حبات ونحطهم هنا. 1 2 3 4. اطلع حرقناه شوية معلش. حطه شوية على الجنب، خذ الشوكة، خذ البطاطس حطها في الصحن هنا. لما تطلع البطاطس من القدر تهرسها بهذا الشكل. بعد ايش تسوي؟ تاخذ شوية ملح
ومرة ثانية فوقه. هذا شوية ثانية. بعدها ناخذ شوية من خلطة الأفوكادو نحطها على الخبزة المحروقة، ندهنها بهذا الشكل، بس معليش عشان يد واحدة. بعدين نحط فوق البطاطس. في النهاية يطلع شكله مثل. والخطوة الأخيرة بس ناخذ شوية خس نحطه فوقه. بالعافية عليك. الحين ايش نسوي؟ نقرأ التعليقات اللي على الفلوق الأخير. تاخذ حبة تقول بسم الله الرحمن الرحيم. حلو. بعدها تكتب things to do in وبعدها تكتب اسم مدينتك. مثلا انا كتبت فيكتوريا ونسوي بحث. ان شاء الله جوجل. طيب البعض يسأل ايش اسم قناتك في اليوتيوب؟ بس اكتب في البحث ريان خالد ان شاء الله راح تطلع لك هذه القناة. افتح وادخل العنوان اللي عجبك ادخل وشوفه. فلوقات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. هذا فلتر جديد. شوف افتح فمك. الجو حلو اليوم.